السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هنعمل طريقة جديدة أو فيديو جديد لتصليح اللمبة الليد. ما تنسوش الأول تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس والتعليق وإعجاب علشان خاطر يوصل كل جديد إن شاء الله. الفيديو ده خارج عن الفيديوهات اللي انا بعملها قبل كده، بس فيديو عجبني والطريقه لما اكتشفتها عجبتني جدا جدا جدا. طريقه سهله. اللمبه الليد اللي عندك في البيت ممكن تعمل لها 50، ممكن تعمل لها 60 70 جنيه، فخساره تترمي. والموضوع تصليح بسيط جدا زي ما انتم شايفين كده. سكينه ماشي، وكل الحاجات دي هنقول لكم هتستخدموها ازاي دلوقتي. مسمار، والسلك اللي هو القصدير بتاع اللحام اللي زي ده كده، والملقاط. ملقاط ماشي. احنا دلوقتي عملنا دايرة كهربائية قدامنا، هي حاجة بسيطة جدا. دواية، جبنا دواية وده المشترك موجود في البيت، ودواية موجودة في البيت سلك، وظبطنا الدواية. الدواية وصل لها كهرباء. دلوقتي هنبتدي نجرب اللمض اللي قدامنا ديت عشان نشوفها محروقة ولا لأ. أكيد طبعا هي محروقة ومش شغالة، بس عشان نتأكد منها. ادي اللمبه ديت مش شغاله. انا معايا لمبتين هنحاول نعملهم معاكم كده ان شاء الله. بصوا يا جماعه، اللمبه الليد تبقى عباره عن مجموعه لمض ليد صغيره جوه زي ما انتم شايفين كده. اللمض الصفرا ديت، اللمض ديت متوصله سالب وموجب على التوالي. على التوالي مش على التوازي. الجماعه الكهربائيه بيعرفوا الكلام ده. على التوازي لو لمبه انحرقت الكل يشتغل عادي، لكن على التوالي لو لمبه واحده انحرقت، لو لمبه واحده بس من ال 100 لمبه اللي قدامكم دول انحرقت، كل اللمض ديت ما بتشتغلش لانها متوصله ببعضها. فكده الدايره الكهربائيه مش مكتمله، مش واصله لهم كهرباء يعني بالمعنى الاصح. فاحنا هنعرف ازاي اللمبه المحروقه في دولي. ممكن يكون لمبه، ممكن يكون اتنين، ممكن يكون اكتر من كده. ماشي زي ما انتم شايفين كده اللمبه اهي. دور الملقاط هنا بقى، المفروض ان احنا بندور على اللمبه اللي فيها نقطه سمراء. اللمبه اللي فيها نقطه سمراء ممكن نشوفها وممكن ما نشوفهاش، او ممكن كنتوا انتوا مش واخدين بالكم منها، بس يعني بتكون باينه. دور الملقاط هنا بقى ان انا يعني بجرب على قد ما اقدر كذا لمبه لو انا مش هعرف يعني. ماشي، بس احنا هنوصل لها لان في واحده فيها نقطه سمراء اهي، وديت فيها نقطة سمراء، وديت برضو. فاحنا هنشوفها واحتمال تكون دي. هم أربعة جنب بعضهم. طب هنعرفها ازاي؟ هنحاول نوصل التيار الكهربي بتاعها. هي طبعا اللمبة محطوطة في الدواية، يعني فيها تيار كهربي شغال دلوقتي، بس زي ما قلت لكم مش واصل لكل اللمض بسبب اللمبة المحروقة. فاحنا هنيجي على اللمبة المحروقة ونوصلها بالملقاط، الدايرة الكهربية بالملقاط زي كده اهي. والله عملتها بالصدفة سبحان الله. يعني وصلت السالب بالموجب من ناحيتين اهم. بصوا كده اهي. اذا عند العطل في اللمبه ديت، عند العطل في اللمبه دي. ولو ركزنا شويه هنلاقي اللمبه اللي جنبها برضو، يعني اللمبه دي واللمبه دي. وعلى فكره هم فيهم نقطتين سودا همت، يعني محروقين من جوه، دي ودي. علشان خاطر نعرف اللمبتين ممكن نعلمهم لو معانا قلم ولا حاجه قبل ما نشيلها، او ممكن نعملهم. فاحنا هنبتدي نشيلهم بالمسمار. ادي دور المسمار بقى. دور المسمار ان انا هشيل اللمبتين الصفر دول. ماشي، هنشيل اللمبتين الصفر دول. هما بيبقوا جامدين اه. شوفوا، انا ان شاء الله ناوي اعمل الفيديو قدامكم، مش هفصله خالص لغايه لما نخلص. نضفتها اهي، عشان محدش يقول ان انا مركب فيديو ولا حاجه. نضفتها اهي. وهنعمل اللمبه التانية دي برضو. طلعت بسرعه. انا نضفتها. هنعمل بقى في اللمبتين دول ايه بعد ما احنا عملناهم كده؟ عندنا سلك الحام قصدير زي ده كده ماشي، ومعانا السكينه دي. السكينه دي هنبتدي نحط السكينه ديت على النار ونقطع بها السلك للحام ونحطه هنا. وهنبتدي بالسكينه برضو نحطها على النار على البوتاجاز ونلحم بيها. هنعمل دي وهنعمل دي.
بالسكينة. ليه اخترت السكينة؟ يعني في ناس بتعملها بالمسمار. المسمار بياخد وقت كبير جدا عبال ما بيحمى وعبال ما بيشتغل معاك، بياخد وقت كتير قوي يعني. ماشي. لكن السكينة ممكن في يعني دقيقة زمن يخلص الموضوع بسرعة. المسمار هيطول معاك جدا، لكن احنا بالسكينة هنعملها بسرعة، بسرعة شديدة كمان. ماشي. هنتابع معاكم ان شاء الله. زي ما انتم شايفين كده، هنحط السكينة على النار لغاية لما تحمى جامد. لو قدرت اخليها تحمر خالص، او ممكن ما تحمرش، يعني ايه، تحمى جامد، يعني نتأكد ان هي حميت. السكينة جبناها من على النار وقطعنا السلك. شايفين اللحم؟ طبيعي ان السكينة هتبرد، هنبتدي نحطها على النار تاني. عملناها بالسكينة اهي الحمد لله، طبعناها. طبعا لو انتوا ركزتوا شوية هتعرفوا. بصوا، معمولة اللحام يدوي اهو، يدوي مقطوع وعاملينه بالسكينة. عملنا اللمبتين الليد على قد ما قدرنا، وصلنا السالب بالموجب اللي في اللمبة الليد نفسها. ماشي، وصلنا الاتنين ببعضهم اهو على قد ما قدرنا. طبعا عمرها ما بتكون مكنة لحام. مكنة اللحام اهي، دي مكنة اللحام تكون بنقطة واحدة. لكن هنا في اللي هو اليدوي اللي احنا، طبعا انت بتستخدم من غير مكنة لحام، بسكينة زي ما قلت لك وسلك القصدير على البوتاجاز، وبتعمل زي ما انا عملت كده. هنجربها قدامكم اهو. يا رب ان شاء الله تنور. ادعوا بس. اهي الحمد لله نورت زي ما انتوا شايفين. اه. طبعا هي بتعمل كده عشان خاطر السلك اللي انا موصله ده، السلك اللي متوصل في المشترك هو اللي كان ايه بيعمل كده. اللمبة الحمد لله اشتغلت ونورت، لان اللمبتين لو انتوا شايفين برضو، اللمبتين اهم اللي احنا شلناهم خالص وتممنا الدايرة الكهربائية بتاعتهم، فاللمض كلها اشتغلت. هما اللي كانوا معطلين اللمض التانية ان هي تشتغل. كده كملنا الدايرة الكهربائية، وكده صلحنا اللمبة الحمد لله. ولمبة ليد بدل ما كانت هتترمي الحمد لله اشتغلت. وحاجة بسيطة جدا، نحط لها بتاعتها، والموضوع الحمد لله بسيط. ولمبة ينفع نركبها. خلاص كده اشتغلت خلاص اهيت. ماشي تمام. وزي ما انتوا شايفين لمبة كانت هتترمي عملناها بأسهل ما يكون. طيب واحد هيقول لي السلك القصدير ده نجيبه منين يا أستاذ؟ السلك القصدير ده بيجي من أي مكان، من أي محل كهربائي. ال5 جنيه هتجيب منهم يعني كمية حلوة كتيرة. الكمية دي ممكن تعمل بيها 100 لمبة، مش لمبتين ولا 3 ولا 4. يعني أنا السلك صغير خالص اللي عندي عملت بيهم حركة 3 لمض لغاية دلوقتي، ولسه فايض معايا كمان. فال5 جنيه هتجيب لك سلك، سلك اللي هو سلك القصدير ده هيكفيك ياما. وان شاء الله نتمنى يكون الفيديو عجبكم، تعملوا لنا لايك واشتراك. وباذن الله تعالى بعد ما نقفل الفيديو هنكمل اللمض ديت نعملها برضو، علشان كده نبقى عملنا عملية صيانة في البيت بالكامل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.